لقد قام هذا الطائر بحركة طريفة وذكية لا يخطر على البال، فقد دخل إلى أحد متاجر التسوق بكل عزيمة وثقة دون أن يراه حارس البوابة أو أي شخص آخر في المتجر. ثم قام بأخذ علبة من الفشار وانتظر حتى فتح باب المتجر الأوتوماتيكي. ثم خرج هذا الطائر الذكي بكل ثقة أو خوف ليستمتع بوجبته. حقاً لقطة طريفة وجميلة لهذا الطائر، ما رأيكم؟